ليش واقفين؟ يلا تعال دخلوا وياي يلا. اوقفي اوقفي، اختي سيلين، خل ورط ابونا احمد الرسام. شنو ورطة؟ لان اني جمعت فلوس العطلة، راح اعزم كل اصدقائي. اتحداك تعزم كل جماعتك، شوف ابوي شو يسوي. يلا يلا اصدقائي، تعالوا تعالوا، طبوا، اليوم عازمكم يوم مطعم، قصوا لي، طبوا طبوا. عسى صدق سواها. طبوا طبوا. اختي اختي، ترى كذبت عليك، انا ما عندي فلوس. الا اقول لبابا، بسيطة. قولي لي. دولة منو الولد؟ والله العظيم اني ما علي، ما عندي. يا ما راح اعترف لك اعتراف. هذول اصدقائي وعزمتهم، ما دام عندنا عطله قلت خلنا نتونس. يابا، هذول مو اطفال عاديين، هذول اطفال دار الطفل العراقي للايتام. يعني تقصدين دار الطفل العراقي للايتام؟ ايه. وبرعاية اصدقاء داخلية؟ نعم. طبعا اني اشكرك لان عزمتهم، وراح اعطيك هديه كل كبيرة. يوسف، على العزيمة تستاهل مليون لايك ومليون اشتراك.